هنا تونس مستمعي ديوان فام، مرحبا بكم من جديد. شكرا لكم على المتابعة وعلى الاستماع. شكرا لكل من التحق بنا الآن على أمواج ديوان فام. برنامج هنا تونس مازال متواصل حتى للماضي ساعتين مباشرة من استوديو الفقيد فكري بودية من تونس العاصمة. نافذة يومية على آخر المستجدات والقضايا التي تهم الشأن العام الوطني والمحلي. بعد قليل في الجزء الأخير إن شاء الله يكون ضيفنا الإعلامي بقناة الجزيرة محمد كريشان، لكن قبل هذا يرحب بضيفي الناشط في المجتمع المدني ويأكد على عبارة مستقل أنيس الجزيري. مرحبا بك على موج ديوان فام. سيدي شكرا على الاستضافة. في الضوضاء السياسية هذه الاستقلالية ممكنة سياسية؟ والله أسمع، هي صعيبة الاستقلالية، لكن اليوم أنا جاي كمواطن تونسي حق صعب تاع ربي. مش حب نعبر على معناتها نورمالمون أنا نشد خدمتي ونخدم على روحي، ما نجيش لهنا ويعلم بربي شنو عندنا معناتها من مسؤوليات وغيره. لكن في الويكاند معناتها قاعدة تشوف اللي فما معناتها تطورات كبيرة واختيرة في البلاد، ونجم نقولوا فما زلازل سياسية متتالية. دونك ارتأيت أنه للأسف يلزمني اليوم نعبر ساعة على رأيي في الموضوع كمواطن. وزاد مازال فيدنا 3 شهور، جويليا اوتو سبتمبر، يظهر لي انا مش نوقف شويه زاد الخدمه ومش نهبطوا سور لو تيران، لانه فما بلاد يلزمنا ننقذها وهذه مسؤوليه الجميع. وعندي اليوم رسالات نحب معناتها ان نعطاها للسياسيين والنخبه السياسيه. طيب خلينا ناخذوهم نقطه بنقطه. والموضوع الاول ملف الساعه مساله تنقيح القانون الانتخابي، وانت من بين الناس المعارضين لهذا التمشي وتعتبروا انه فيه مخاطر جمة. انا مانيش ناخذه من الجانب القانوني. انا اليوم مواطن تونسي، انتخبت سنة 2014، أعطينا العهدة ل5 سنوات معناتها لأحزاب ورئيس جمهورية وأعضاء مجلس النواب. اليوم كمواطن تونسي عندي بيلان قاعد نعمل فيه ونحضر في روحي، نحب ننتخب في أكتوبر القادم. هذا أهم حاجة. كي نجي نعمل أنا البيلان متاع 5 سنين كمواطن تونسي، نرى اللي حقيقة يعني في 5 سنين بلاد حطمها بيتم معنى الكلمة من كلمة تحطيم. يعني اللي خذاوا الحكم ما همش عارفين بالكارثة اللي عملاها في البلاد. وعنا نتكلم اليوم بحسرة كبيرة، لأني قاعد نتبع في المجتمع المدني ونتبع في المؤسسات ونعرف ايش قاعدين نقاسيو، ونعرف ايش قاعد المواطن يقاسي من غلاء أسعار، من معناتها تدهور القدرة الشرائية، من إضمحلال الطبقة الوسطى، من تفقير الشعب التونسي. يعني ليزانديكاتور الكل في الأحمر. الميزان التجاري كارثة، آخر أرقام تاع الناس 5 شهور الأخرانيين. المديونية رهيبة، البلاد اتهنت للفامية والواحد. التنمية معدومة، خلقان الشغل مش موجود، توت شوماج هو بيدو كان ما زادش واحد. يعني في الإطار هذايا اليوم أنا 5 سنين ونص صابر ونتبع، لأنه مؤمن بالديمقراطية. وحتى ولو صار غلط في 2014 اليوم الشعب التونسي يلزم يستدركه. اليوم الشعب التونسي يلزم يقول كلمته. إذا كان فما ناس ترى اللي هو بيلون بوزيتيف مرحبا يعاودوا ينتخبوهم. إذا كان لو بيلون إذا مساكر للبلاد ماذا بيهم زادا يرتاحوا ويخليوا ناس أخرى تخدم. اليوم الإشكال اللي صاير أنه فما إرادة متاع اغتصاب إرادة المواطن في الانتخابات القادمة. بمعنى شو معناتها تجي في آخر لحظة وتبدل القانون الانتخابي؟ وينك سي سيد انت 5 سنين؟ الجمعيات الخيرية ما كنت النهضة وغيره وتخدم بيهم 2011. اليوم احنا التمويل الخارجي. رئيس حركة النهضة يقول لك لابد من الفصل بين العمل الخيري والعمل السياسي. كان واضح رئيس حركة النهضة الأستاذ راشد الغنوشي في تصريحه الأخير. هذاك التصريح الأخير، مي عمليا على التيران
شنو صار في 2011 انتخابات؟ شنو صار في 2014؟ ما استعملتوا نفس الوسائل، الجمعيات والمساجد والفلوس والكرادن والبزيت والطماطم وكل معناتها حلال عليا حرام عليكم. انتم استعملتوهم الوسائل هذوما. نورمالمون اذا كان انتم كنتوا معناتها قد المسؤوليه في 2014 وقت اللي وقع انتخابكم، بدل قانون اللعبه من الاول في 2015. ما تجيش انت قبل 30 يوم وتبدل قانون اللعبه لانك شلقت اللي فما كارثه صارت في البلاد، فما زلزال مش يصير، فما فساد مش يشريوا المواطنين، فما ناس استعملت نفس الطريقه اللي استعملتها انت باش اليوم يوصل للحكم. اذا شنو الحل؟ نبقاو نتفرجوا خير؟ مش نبقاو نتفرجوا. احنا اليوم يلزم الطبقه السياسيه والناس المسؤوله على الوضع اللي وصلنا له الكارثه تتحمل مسؤوليتها في كافه الديمقراطيات العالم. وقت اللي ما ننجحوش ننسحبوا. هاك تشوف اذا كان يخسروا في الانتخابات القادمه، ولكن الانتخابات اللي ما تمت، الانتخابات مش تم وفما سبر اراء يقول اللي المنظومه الحاكمه الحاليه يعني مش تخرج، لذا العباد شاده في الكرسي ومش تدخل البلاد في حيط. شكون مقصود بالكلام هذا؟ اساسا حركه النهضه وحركه تحيا تونس، حزب رئيس الحكومه، تونس وكله معناتها الناس اليوم ماهوش مستعده تخرج من الحكم، مش مستعده تعطي ثقه للمواطن انه يعرف شكون باش ينتخب. تحكمش فيا انا مش ننتخب، ننتخب زيد ولا عمر ولا شكون، هذاك اموري. جوهر بن مبارك قبل قليل كان يقول وانه المواطنين الكل مش بنفس الوعي، وبالتالي صحيح. القانون مهم لهنا حتى نحطوا الامور في اطارها حتى ولو بشكل متاخر. اسمع، انا مع القانون، انا مع جوهر مبارك، انا مع الاحزاب اللي تحب تعدي القانون. وكي ترجع للكتابات نتاعي تشوفني شنو كتبت عندي سنين على القانون الانتخابي وخاصه على النظام الانتخابي اللي هو مصيبه، اللي اليوم ما يخليش حتى حزب ولا حتى معناتها واحد تنجم تحكم في البلاد، اللي اليوم مفرق ما بين قرطاج وما بين القصبة وما بين مجلس النواب وما يحكم حتى حد والدنيا مفرتة. وقلنا القانون الانتخابي ما كانش زاد باش تخرج معناتها حزب ولا اثنين ينجموا يحكموا في البلاد، هذا كل قلناه. ما سمعوناش الناس وقتها لاهية تغرف اون بريمي ليو، ناهية في الحروب السياسوية متاعهم، ومزقوا بعضهم ومزقوا الاحزابهم ومزقوا البلاد بعدهم. توا العباد هذه اللي معناتها مزقوا كل شيء اليوم يحبونا نعاودوا ننتخبوهم، ولا يحبوا يفرضوا على الشعب التونسي ان احنا يلزمنا ننتخبوهم. يا خويا احترموا رواحكم واحترموا الشعب التونسي، رانا عملنا ثوره يضرب بها المثل للعالم، ونعرفوا شكون مش ننتخبوا، ما كومش شكون تحكموا فينا اليوم شكون مش ننتخبوا. مصلي على النبي، البلاد برجالها وفما احزاب وفما شخصيات وطنيه وفما شخصيات مستقله مش تهبط بكل ثقلها اليوم باش تدخل وتشارك في الوحده. فما شكون يقولوا انه الاستقلاليه كذبه هذه، وكل واحد يتدثر بعباءه الاستقلاليه، والحال وانه عنده اجندات وعنده اطرافه السياسيه اللي يخدم معها. اسمع، يقولوا اللي يحب، فما ناس مسيسه وتخدم في السياسه وفي الحزاب وعندهم حق، وفما ناس ناشطه في المجتمع المدني وتحاول تعاون البلاد ويعلم ربي تعرفوا احنا ايش قاعدين نعملوا باش نعاونوا، فهمتني ولا لا؟ كل واحد معناتها هذاك ما نحكيوش عليه. احنا اليوم جاي انا كمواطن قاعد نتبع ايش قاعد يصير، وقاعد نعمل نحضر في روحي نحب ننتخب. اليوم نلقى روحي ناس داخله بقانون تحب تبدل اللعبه اخر لحظه، رغم اللي انا معاه القانون باش نبدا واضحين. مش مفارقه هذه يا نيس الجزيري. اما المشكل انه اذا كان اليوم مش تعديه غدوه وقتاش مش نوافق عليه وقتاش كذا، فما امكانيه تاخير الانتخابات واحنا معاش نجموا نصبروا. من يسعى لتاجيل الانتخابات اليوم؟ هل فعلا فما مخطط في هذا الاتجاه ام كلها اشاعات لتعفين الوضع؟ مانيش مع نظريه المؤامره وكل واحد. احنا يا خويا اسمع، انا لهنا نحب نقول للي غدوه مش يمشي مجلس النواب الشعب، يرحم والديكم كونوا قد المسؤوليه التاريخيه. راهو الشعب التونسي يحب ينتخب في 6 اكتوبر مجلس نواب جديد، ونحبوا ننتخبوا رئاسة الجمهورية في نوفمبر. حتى كي مش تعملوا قانون باش تقصيوا عباد يا ودي راهو مش معقول اللي تعملوا فيه تو. وردوا بالكم تقصيوش ناس
نشطاء في المجتمع المدني، ناس مستقله، شخصيات وطنيه. علاش متخوفين من هذا المشروع انيس الجزيري؟ اذا كان فما ناس تنشط في المجتمع المدني امورها مريقله وما تنسحبش عليها مثل هذه الشروط الجديده اللي مش تم وضع، علاش هذا التخوف؟ ما عندنا حتى مشكل، احنا كيف قلت لك ما فماش تخوف. يعني اذا كان يتم وضعه القانون هذا وتمريره، انت كمواطن تنجم تترشح ما تنجمش؟ ما يقلقنيش. انا اللي مقلقني انه تمريره مش يزيد يطلع في الكوتا نتاع السيد صاحب القناه ب 10,000 مره. اغلاط فاتحه قاعدين نعملوا فيها، معناتها انسان مافيوزي قاعدين نهزوا فيه باش يشد كارتاج. نبيل القروي تعتبره مافيوزي؟ بطبيعه الحال. اقرا لي زارتيكل اخي مواطن، انا نقرا نسمع في الفيديو اش قاعد يقول على رئيس الدوله واش قاعد يطور على ولده وكلام زايد وكذا. الرجل مسال في 11 مليار واش فهمت ولا للفيسك ودوسيات معناتها ما يخفي على حد. تو هذا معقول انه احنا شعب تونسي مش نوصلوا ننتخبوا السيد هذاك؟ تو هذا جدت عليكم. الرجل شاريهم بكردونا احنا يا اخي، مش نبطلوا خدمنا، مش نبعد، مش نطلق مبادره ومش نهبطوا للميدان باش نفيقوا العباد. مش تعرف شكون تنتخب. راهو 15-20% ديما خذاتهم العريضه في 2011، عريضه شعبيه. اي خذاهم سليم الرياحي. نداء تونس زاد في وقت اللي في 2014 النهضه زاد خذت منهم في اسمه. هذه في كل الديمقراطيات راهو الشعبيين. اليوم ما نجيش انا اليوم انت عندك معاه مشكل قروي، وينك يا خويا؟ طبق القانون، اضرب العصا نتاع القانون، فهمتني ولا؟ عندك مشكل مع عيش تونس ولا عندها تمويلات خارجيه ولا عندها كذا، هي طبق القانون. اما انت كي تطبق قانون طبق على الناس الكل، مش فما تمويلات جايه من قطر ومن تركيا ومن الامارات ومن السعوديه ونسمعوا يوميا في الفضايح، وذوما اعضاء مجلس النواب قاعدين يقولوا عليهم. ومن بعد تجي تقول انا مش نقصي. ايه علاش انت ما طبقتش على روحك يا خويا؟ يا خويا رانا نستناو احنا في الانتخابات باش نقولوا لك من فضلك ارتاح، خلي فما عباد اخرين يحكموا البلاد جدد، نجموش ندخلوا ناس نضاف ونعملوا معناتها مجلس النواب يكون في المستوى باش نمنعوا وننقذوا البلاد ما عادش فيها. رانا يلزمنا الانتخابات القادمه مصيريه. واضح. أنيس الجزيري، هذايا أنتم كنشطاء في المجتمع المدني خليكم أمام مهمة اليوم، وفما شكون يدعو المجتمع المدني والناس الفاعلة فيه وأنها تعمل با القدام. ولما لا اليوم تطلق مبادرة سياسية؟ لما لا تدخل المعترك السياسي على اعتبار أهمية الانتخابات القادمة؟ احنا اسمع، المبادرات السياسية موجودة برشا، ومبادرات معناتها المجتمع المدني واللي باش يشاركوا معناتها عندنا أكثر من 200 حزب. احنا مانيش ندخل في الأمور هذه. أنا اليوم كمستقل مع مجموعة من المواطنين نقولها اللي هما اولا غير معنيين بالانتخابات القادمه، مش يشاركوا. ثانيا غير معنيين باي منصب في زاد الانتخابات القادمه. لا حاجتنا بالمناصب ولا نمشي ننتخبوا، لكن حاجتنا بالبلاد، نحبوا نمنعوا الوطن متاعنا. اليوم فما فساد، فما مال فاسد، فما اعلام فاسد. زاد سامحوني رغم اللي احنا نحترموا برشا ديوان فهم علاش اليوم جينا اللي ممكن ياثر على الانتخابات الجايه ويعمل لنا كارثه. لذا مش ناخذوا 3 شهور الله غالب، نضحيوا 3 شهور ومش نهبطوا للميدان، مش نحاولوا نقنوا الراي العام، نمشيوا للتشر، نمشيوا للحم، نحكيوا معاهم ونفيقوهم. شنو هي هويه المبادره المواطنيه هذه وشنو هي اهدافها؟ سيعلن عنها بعد ان شاء الله اللقاء في ديوان افام، وان شاء الله زاد مش يعلن عنها اوفيسيلمون بعد نهار 3 جويلية، لان تو تعرفوا احنا ماشيين عندنا ماشيه لاثيوبيا مع 40 رجل اعمال مركز عليها الايامات. اساسا مش تكون متكونه من رجال اعمال، اما انه فيها شخصيات متنوعه من المجتمع المدني. مواطنين نقول لك، مواطنين عاديين، ما لا نلوجوا على التلفز ولا الاشهار ولا حتى شيء. احنا نحبوا بلادنا نمنعوا بها. اليوم فما خطر، الناس كلها يلزمها تتكاتف الجهود نتاعها، احزاب، جمعيات، مواطنين، يلزمنا نهبطوا للتيران. ناس عندها 4-5 سنين وهي تهابطه والدوله مش موجوده وتفرق في الكريدن وتفرق في الفلوس وكذا، وصل لها تشوف 30% وعنده امكانيه انه يولي رئيس دوله، وجمعيات الله اعلم شنو وراها. يعني الهدف من هذه المبادره هو قطع الطريق على نبيل القروي؟
هذا اللي نفهمه منه. لا لا لا، الهدف أسمى من هذا بالكل. نبيل القروي أنا ما عندي معه حتى مشكل. المشكل مع نبيل القروي هو مع القضاء. السيد إذا كان عنده كما نقرأه كمواطنين دوسيات، يلزم القضاء، ما يلزمش يترشح. هذا المعقول. جمعية زاد كذلك عندها تمويلات من برا وكذا، ثم قضاء قانون. احنا ضد قانون الإقصاء، لكن احنا اليوم نحبوا نهبطوا للميدان، نقنعوا المواطنين باش يعرفوا شكون يختاروا. شكون باش يكون معاك في المبادرة؟ شوي شكون باش يختاروا؟ نحبوا ناس نظاف، نحبوا ناس نظاف. أهم حاجة نحبوا ناس عندها أخلاق، لأن اللي ريناه في مجلس النواب الشعب لمدة 5 سنوات كرهونا في الديمقراطية وفي الحرية. يعني مربي شهداء الوطن دمهم شاء في 2011، فهمتني ولا لا؟ واليوم ضيعوه. دونك اليوم لازم نهبطوا نقنعوا المواطنين النظافة، الأخلاق، الكفاءة، باش نوصلوا 217 من أحسن وأرقى ما عندنا في المجتمع المدني. راهي تونس بخير، وتونس فيها لي كومبيتونس، وفيها معناتها ناس كفاءات عالية. يعني نفهم من كلامك أن المبادرة هذه ستدعم قائمات مستقلة في التشريعية القادمة؟ لا لا لا، ستدعم أشخاص في أماكنهم. ينجم يكونوا في أحزاب، عندنا أحزاب شرفاء، ينجم يكونوا في قائمات مستقلة، ينجم يكونوا في مجتمع مدني. أما اللي عنده ما يقول في جيته في المحلية متاعه، وأنه يوصل للوحدة متاعه لمجلس النواب، وأنه يكون في المستوى في مجلس النواب، وينجم أنه وقت اللي يوصل أنه نعملوا حكومة قوية توقف البلاد هذية وتطبق القانون وتضرب بيد من حديد على الفساد اللي نخر البلاد. راهو بربي باش نقول حاجة بيجيز هما يصحبها صعيبة الحكاية، ماهيش صعيبة، واضح ماهيش صعيبة. حكومة ورجال توقف للبلاد هذية، فهمتني ولا؟ وتضرب بيد من حديد على 4 همل، فهمتني ولا؟ فساد في قفصة وفي القصرين ودراوين وفي بنقردان في الايروبور فاليزات في الدوفيز داخله وفي بورت عرادس، أربعة يتحطوا في الحبس هذوما ويطبق عليهم القانون. البلاد شد بلاصتها، ماهيش صعيبة. فيقوا على رواحكم. حاجتنا احنا ما عجناش بالبلايص، ما عجناش بالكراسي، حاجتنا بحكومة قوية تطبق القانون. خربتها البلاد 5 سنين من فضلكم. واضح. ان شاء الله تكون وصلت الرسالة نيس الجزيري. بون نتفهم ربما لوعة وحسرة وربما موقف مما يحدث اليوم في تونس قبيل الانتخابات القادمة. كل الشكر ليك على حضورك معنا اليوم. سامحونا لغلبة يا راو معناتها برنامج هنا تونس، وان شاء الله تكون بحثنا في مواعيد قادمة. بعد قليل نستقبل في الجزء الأخير الإعلامي بقناة الجزيرة زميلنا محمد كريشان، وعودة على الوضع الإعلامي في تونس اليوم والتحديات المطروحة، قراءة من منظور إعلامي صاحب تجربة وصاحب شأن في المجال. محمد كريشان ضيفنا.